عنا يا كريم يا رحيم يا الله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. الله لا اله الا هو الحي القيوم. الاسلام الله لا اله الا هو الحي القيوم وعنت الوجوه الحي القيوم. ربنا تقبل دعانا انك انت السميع العليم وتب علينا يا ربنا انك انت التواب الرحيم. اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء الكلاء وسماعة الأعداء. ربنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب سبحان الله بحمده سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله.